بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله الملك القدوس. لا حول ولا قوة إلا بالله السلام المؤمن. لا حول ولا قوة إلا بالله المهيمن العزيز. لا حول ولا قوة إلا بالله الجبار المتكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله الخالق الباري. لا حول ولا قوة إلا بالله المصور الغفار. لا حول ولا قوة إلا بالله القهار الوهاب. لا حول ولا قوة إلا بالله الرزاق الفتاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العليم القابض. لا حول ولا قوة إلا بالله الباسط الخافض. لا حول ولا قوة إلا بالله الرافع المعز. لا حول ولا قوة إلا بالله المذل السميع. لا حول ولا قوة إلا بالله البصير الحكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العدل اللطيف. لا حول ولا قوة إلا بالله الخبير الحليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم الغفور. لا حول ولا قوة إلا بالله الشكور العلي. لا حول ولا قوة إلا بالله الكبير الحفيظ. لا حول ولا قوة إلا بالله المقيت الحسيب. لا حول ولا قوة إلا بالله الجليل الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله الرقيب المجيب. لا حول ولا قوة إلا بالله الواسع الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله الودود المجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله الباعث الشهيد. لا حول ولا قوة إلا بالله الحق الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله القوي المتين. لا حول ولا قوة إلا بالله الولي الحميد. لا حول ولا قوة إلا بالله المحصي المبدئ. لا حول ولا قوة إلا بالله المعيد المحيي. لا حول ولا قوة إلا بالله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام. لا حول ولا قوة إلا بالله المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله الخالق البارئ المصور الغفار القهار. لا حول ولا قوة إلا بالله التواب الرحيم العفو الغفور الرؤوف. لا حول ولا قوة إلا بالله الوهاب الرزاق الفتاح العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله السميع البصير اللطيف الخبير الحليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الكبير المتعالي الحفيظ.
لا حول ولا قوة إلا بالله الحق المبين الولي الحميد القوي. لا حول ولا قوة إلا بالله المتين الشهيد الرقيب القريب المجيب. لا حول ولا قوة إلا بالله الغني الكريم الواسع الودود المجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله الحي القيوم الأحد الصمد القادر. لا حول ولا قوة إلا بالله المقتدر الأول الآخر الظاهر الباطن. لا حول ولا قوة إلا بالله الوارث الباقي الهادي البديع النور. لا حول ولا قوة إلا بالله الشاكر الشكور القاهر القدير البصير. لا حول ولا قوة إلا بالله المميت الحي. لا حول ولا قوة إلا بالله القيوم الواجد. لا حول ولا قوة إلا بالله الماجد الواحد. لا حول ولا قوة إلا بالله الأحد الصمد. لا حول ولا قوة إلا بالله القادر المقتدر. لا حول ولا قوة إلا بالله المقدم المؤخر. لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر. لا حول ولا قوة إلا بالله الظاهر الباطن. لا حول ولا قوة إلا بالله الوالي المتعالي. لا حول ولا قوة إلا بالله البر التواب. لا حول ولا قوة إلا بالله المنتقم العفو. لا حول ولا قوة إلا بالله الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام. لا حول ولا قوة إلا بالله الجامع الغني. لا حول ولا قوة إلا بالله المغني المانع. لا حول ولا قوة إلا بالله الضار النافع. لا حول ولا قوة إلا بالله النور الهادي. لا حول ولا قوة إلا بالله البديع الباقي. لا حول ولا قوة إلا بالله الوارث الرشيد. لا حول ولا قوة إلا بالله الصبور. لا حول ولا قوة إلا بالله ذو الجلال والإكرام المقسط. اللهم اغفر لأمة محمد بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير الغافرين. اللهم ارحم أمة محمد بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير الراحمين. اللهم تجاوز عن أمة محمد بوسيلة محمد فإنك خير المتجاوزين. اللهم أصلح أمة محمد بوسيلة محمد فإنك خير المصلحين.
اللهم فرج عن أمة محمد بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المفرجين. اللهم اجمع أمة محمد بوسيلة محمد، فإنك خير الجامعين. يا الله يا مجيب، استجب دعاءنا ونداءنا بوسيلة محمد، فإنك خير المستجيبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وإيماننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبان عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالصحة والعافية والسلامة والسعادة، وحققنا بالتقى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال، إنك مجيب الدعوات. اللهم ربنا لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل خائف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بها وبصير، فاقض لنا جميع حاجاتنا بمحض جودك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا من العقول أوفرها، ومن الآذان أصفاها، ومن الأعمال أزكاها، ومن الأخلاق أطيبها، ومن الأرزاق أجزلها، ومن العافية أكملها، ومن الدنيا خيرها، ومن الآخرة نعيمها. اللهم ارزقنا صحة في تقوى، وطول عمر في استقامة، ورزقا واسعا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه، لا تعذبنا عليه يا الله يا كريم.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله الملك القدوس. لا حول ولا قوة إلا بالله السلام المؤمن. لا حول ولا قوة إلا بالله المهيمن العزيز. لا حول ولا قوة إلا بالله الجبار المتكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله الخالق الباري. لا حول ولا قوة إلا بالله المصور الغفار. لا حول ولا قوة إلا بالله القهار الوهاب. لا حول ولا قوة إلا بالله الرزاق الفتاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العليم القابض. لا حول ولا قوة إلا بالله الباسط الخافض. لا حول ولا قوة إلا بالله الرافع المعز. لا حول ولا قوة إلا بالله المذل السميع. لا حول ولا قوة إلا بالله البصير الحكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العدل اللطيف. لا حول ولا قوة إلا بالله الخبير الحليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم الغفور. لا حول ولا قوة إلا بالله الشكور العلي. لا حول ولا قوة إلا بالله الكبير الحفيظ. لا حول ولا قوة إلا بالله المقيت الحسيب. لا حول ولا قوة إلا بالله الجليل الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله الرقيب المجيب. لا حول ولا قوة إلا بالله الواسع الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله الودود المجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله الباعث الشهيد. لا حول ولا قوة إلا بالله الحق الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله القوي المتين. لا حول ولا قوة إلا بالله الولي الحميد. لا حول ولا قوة إلا بالله المحسن
المحصي المبدئ لا حول ولا قوة إلا بالله المعيد المحيي لا حول ولا قوة إلا بالله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام لا حول ولا قوة إلا بالله المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر لا حول ولا قوة إلا بالله الخالق البارئ المصور الغفار القهار لا حول ولا قوة إلا بالله التواب الرحيم العفو الغفور الرؤوف لا حول ولا قوة إلا بالله الوهاب الرزاق الفتاح العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله السميع البصير اللطيف الخبير الحليم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الكبير المتعالي الحفيظ لا حول ولا قوة إلا بالله الحق المبين الولي الحميد القوي لا حول ولا قوة إلا بالله المتين الشهيد الرقيب القريب المجيب لا حول ولا قوة إلا بالله الغني الكريم الواسع الودود المجيد لا حول ولا قوة إلا بالله الحي القيوم الأحد الصمد القادر لا حول ولا قوة إلا بالله المقتدر الأول الآخر الظاهر الباطن لا حول ولا قوة إلا بالله الوارث الباقي الهادي البديع النور لا حول ولا قوة إلا بالله الشاكر الشكور القاهر القدير البصير لا حول ولا قوة إلا بالله المميت الحي لا حول ولا قوة إلا بالله القيوم الواجد لا حول ولا قوة إلا بالله الماجد الواحد لا حول ولا قوة إلا بالله الأحد الصمد لا حول ولا قوة إلا بالله القادر المقتدر لا حول ولا قوة إلا بالله المقدم المؤخر لا حول ولا قوة إلا بالله الأول الآخر لا حول ولا قوة إلا بالله الظاهر الباطن لا حول ولا قوة إلا بالله الوالي المتعالي لا حول ولا قوة إلا بالله البر التواب لا حول ولا قوة إلا بالله المنتقم العفو لا حول ولا قوة إلا بالله الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام لا حول ولا قوة إلا بالله الجامع الغني لا حول ولا قوة إلا بالله المغني المانع لا حول ولا قوة إلا بالله الضار النافع لا حول ولا قوة إلا بالله النور الهادي لا حول ولا قوة إلا بالله البديع الباقي
لا حول ولا قوة إلا بالله الوارث الرشيد. لا حول ولا قوة إلا بالله الصبور. لا حول ولا قوة إلا بالله ذو الجلال والإكرام المقسط. اللهم اغفر لأمة محمد بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الغافرين. اللهم ارحم أمة محمد بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الراحمين. اللهم تجاوز عن أمة محمد بوسيلة محمد، فإنك خير المتجاوزين. اللهم أصلح أمة محمد بوسيلة محمد، فإنك خير المصلحين. اللهم فرج عن أمة محمد بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المفرجين. اللهم اجمع أمة محمد بوسيلة محمد، فإنك خير الجامعين. يا الله يا مجيب، استجب دعاءنا ونداءنا بوسيلة محمد، فإنك خير المستجيبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وإيماننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمالك وجوارك وعيالك من كل شيطان مريد وجبان عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالصحة والعافية والسلامة والسعادة، وحققنا بالتقى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال، إنك مجيب الدعوات. اللهم ربنا لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل خائف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير،
وأنت عالم بها وبصير، فاقض لنا جميع حاجاتنا بمحض جودك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا من العقول أوفرها، ومن الآذان أصفاها، ومن الأعمال أزكاها، ومن الأخلاق أطيبها، ومن الأرزاق أجزلها، ومن العافية أكملها، ومن الدنيا خيرها، ومن الآخرة نعيمها. اللهم ارزقنا صحة في تقوى، وطول عمر في استقامة، ورزقا واسعا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه، لا تعذبنا عليه يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.